واش الدراري مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جينا لواحد الشوروم معروف في الرباط، ما تكونوا شفتوه في البون دانونس اللي حطيت لكم قبل. اليوم معنا فيكول سبيسيال، فيكول دو لوكس و فريمون فيكول واعر بزاف. اليوم معنا رولز رويس غوست. بون اليوم الدراري اليوم معنا هاد لا رولز رويس غوست، ها هما لي كلي ديالها بحال قلتي اون كلي دون بي ام، حيت هادو سي لو ميم جروب ديال لا بي ام دبليو. بون اليوم معنا هاد لا رولز رويس غوست كي ديفلوب 570 شوفو et 780 نيوتن متر دو كوب. فيها موتور V12 توربو. من القدام تتبان لينا هاد لا كالوند هادي اون كروم كي امبوزون، فيها هاد لومبليم هذا رولز رويس، و elle est peu agressive avec هاد لي فو هادو LED، وفيهم واحد لا سيناتور لومينوز هنايا. هنايا عاوتاني من القدام تيبان لينا هاد لو كابو هذا اللي طويل، سورتو ملي كنركبو في لابيطاكل تيبان كبير بزاف. هنايا كاين سبيريت اوف اكستاسي، كون نشوفوها في السينماتيك. فوالا، وهادي فيها واحد لو سيستيم اونتي فول. اون فوا واحد تيبغي يجرها، تيبغي زعما يشفرها ولا شي حاجه كتدخل، مي دابا ما نقدرش نجرب حيت ماشي طونوبيلتي. هنايا دو 3 كار افون تيبان لينا هاد لو فو هذا اللي انتيغري فيه هاد لا كاميرا هادي، اي فريمون رولز يزو سور لو ديتاي دو ديتاي. هنايا عندنا هاد لي جونط هادو دي جونط 21 بوس، فيهم هاد لي في هذا واعر، و سورتو رولز معروفين بهاد لو كاش مويو كي ستاب. هنايا عندنا هاد لي ديسك هادو اون اسيي ديال الديامتر ديالو 410 ملم. هنايا عندنا نيتريي د فران اللي غرافي فيه رولز رويس، دابا ما غتبان. هنايا فيها ان نيتريي د فران غرافي رولز رويس اللي كبير بزاف، اللي فريمون خصو يحبس ان بوا ديال جو بونس ما بين 2 طن 3 و 2 طن 5، حيتاش فريمون الطوموبيل ثقيله. هاي الطوموبيل من القدام، سورتو تعجبني هاد لاسبي هذا اللي كتمشي لارج من هنا، لارج وكتضعف من هنا، فريمون طوموبيل واعره. وهنايا عندنا هاد الانسكريبسيون هادي رولز اون كروم. هنايا دو بروفيل عندنا هاد لو كروم، فريمون رولز جامعه هاد لو كروم بزاف. الا لاحظتوا راه لا بلوبار دي بارتي اللي في الطوموبيل كاملين اون كروم، لا من لي جونط لو ديتاي دي جونط، لا من لو ديتاي ديال لي بورت، لا من لا كالوند. وعاوتاني غنشوفوا هنا لو كوفر من اللور. هنايا عندنا هاد لي فو هادو فولات، بيان سور فيهم هنايا لو كروم. وهنايا عندنا اللور، فريمون تيعجبني اللور انا ديال لي رولز، اللور اللي واعر فريمون سبيسيال رولز. فوالا الدراري، هنا دو 3 كار اريير كتبان لينا الطوموبيل كامله. هذا سي فريمون بحال ان باطو، نيفو كونفور نيفو كلشي بحال ان باطو. ندوزو دابا للانتيريور. فوالا الدراري احنا في الانتيريور. هنايا بور لا غارنيتور دو بورت لو بوا، فريمون بوا بور واعر. هذا بيان سور بيرسوناليزي، سي لا ديديكاس سي ايتام، هو اللي كان شاد لينا قبيله لا كاميرا. هنايا عندنا اون بورت كي فول كوير سور بيكور بلانش.
هنا bien sûr le détail le chrome هنا les ouvertures de fenêtres كلشي هنا le bois ها هو bien sûr فيها les sièges électriques mémorisés هنا bien sûr le cuir et هنا pour l'intérieur هنا تيبان لينا هاد لو طابلو د بور هذا واعر بيان سور الطوموبيل اللي انسونوريزي ما كتسمع والو من برا بحال غادي غب وحدك ما كاين حتى شي حاجه هاهما الدراري تيهضروا بجد والو ما كنسمعوا حتى شي حاجه هنايا تيبان لينا هاد لو فولون هذا فول كوير هاد لي فولون سبيسيال رولز فريمون رقيق بزاف اي جيم فريمون بحال هاد لي فولون هادو هنايا عندنا هاد لو لوغو رولز هنايا رولز رويس بيان سور ان فولون فول كوير ملتي فونكسيون ها هو لو كروم غادي حتى لهنايا هنايا عندنا هاد لو سيليكتور دو فيتاس بيان سور هذا هو لو سول انكونفينيون هنايا هاد لو سيليكتور دو فيتاس صغير شويه هنايا تيبان لينا هاد لو طابلو د بور هذا كي فول كوير هنايا بيان سور عندنا لو بوا هنا وبيان سور هادي عامره بلاندي دوبسيون هنا عندنا هاد لي فو اوتوماتيك اي تو هنا عندنا لوتو كروز كنترول عندنا هنايا الفرانشيسور دو لين عندنا فريمون بزاف د الحوايج هنايا عندنا لو كوير سور بيكور بلانش هنايا في لو طابلو د بور عندها كلشي قريب هنايا الفخامه الكتريك هنا لوتو هولد هنايا كاميرا دو ريكول بارك اسيست ستارت انجين هنايا بور لا راديو انا نوريكم من نديماريوها من بعد هذا تيطلع تيهبط بيان سور هذا اون بوا حتى هو هنايا كاين هاد لورلوج هادي لورلوج سبيسيال رولز رويس فيها لو نون ديال لو موديل و لورلوج وهنايا في لا كونسول سنترال هنا كاين اون كليم بيزون لي سياج شوفون لي سياج فونتيلي فريمون تو كلشي هنايا عندنا دي بورت غوبلي فوالا وهنايا عندنا هاد لا موليت هادي وعاوتاني لو دوزيام انكونفينيون في هاد لا رولز هو لو سيستيم ملتي ميديا هنايا انا نوريكم لو سيستيم ملتي ميديا ما عجبنيش بزاف بحال لي بي ام القدام حتى هما فيهم لو سيستيم ملتي ميديا بحال لي سيريسات وداكشي القدام فيهم واحد لو سيستيم ملتي ميديا اللي ما زوينش بزاف مي بون تتبقى اون رولز نتا ما كتشوفش على السيستيم ملتي ميديا مي بور بروفيتي من السوقان ديالها من الطريق هنا عندنا هاد لا موليت هادي اللي كتحكم هنايا انا نشعل لكم الالكترونيك فوالا هاديك طلعات جيم با هاد لو سيستيم ملتي ميديا جيم ما عجبنيش هاهي لا مولات كديرها هكا فوالا هنايا فيها لي سسبونسيون بنوماتيك بيان سور فيها اون كليم جو بونس كوادريزون هنايا اللور فيها اون كليم كوادريزون هاهي خدامه هنا هي اللي كتسمعوا وهادي باش كتسدو لي بوش دايراسيون بون نرجعوا هنايا لا كونسول سنترال هنايا عندنا هاد لي سسبونسيون بنوماتيك هنايا عندنا دي فيد بوش هنايا بريز 12 فولت فوالا هذا حتى هو تيتسد فريمون داكشي صوبر مي واعر بزاف هنايا بوا كروم طوموبيل عامره بالكروم هنايا بيان سور هاد لو ديتاي الصغير بالكوير على كودوار سنترال هنايا فيه نورمالمون هادو كان فيهم واحد لو تليفون هنايا فوالا هنايا بيان سور الكونطارا لا كودوار سنترال en cuir les sièges vraiment un canapé vraiment siège full cuir sur piqûre blanche هنا عندنا le logo Rolls Royce brodé en blanc وهنا pour le toit عندنا un toit
en tissu noir. Et pour les pare-soleil bien sûr فيهم هاد لا لونغيت هادي en cuir. هنايا les vitres تيشعل فيهم الضو هنا. فيها le toit ouvrant panoramique. Voilà, il se contrôle من هنا. حتى من دوزو اللور. فوالا اللور هنا واعر. عندنا هنا واحد ليكرون كي كونترولي من هنا. فوالا من هاد لامولات. هنا عندنا هاد لي بورت غوبلي تيدخلو و تيخرجو. هنا بيان سور عندنا هاد لا كليم باش يكون فيها اون كليم بور غيزون. هنا عندنا هاد لا كودوار سونترال هنايا اللي فيه فيد بوش. اي بيان سور هاد لا روز فيها واحد لا سبيسيفيسيتي هو الباب ما بلا ما تجي حتى لهنا وتجرو. فوالا كاين هنا واحد لو بوطون ها هو. اي فوالا ها هو الباب تسد. فريمون جلسة ملكية مبهجة بزاف. سورتو اللور كاين هنا واحد لاكودوار صغير كتحط فيه يديك. كاين هنا لاكودوار لي سياج il vous domine فريمون. الطوموبيل ما شاء الله مانيفيك واعرة بزاف. تيبان لك هاد لو طوا هنا فريمون. هادي طوموبيل ديال شي شيفور جا جالس مرتاح. لي فيتر تانتي فريمون كونفيدونسيال. مانيفيك هاد الطوموبيل ما شاء الله. ندوزو دابا للكوفر. بيان سور فيها ان كوفر الكتريك. هاد لو كوفر كامل عامر بلا موكات. بيان سور موكات دو بون كاليتي. فيه واحد الرويحه زوينه. هنايا هاد لي طابي هادو تيكونوا في لي سياج اللور والقدام. هادو مصايبين من لا لين ديال شي انيمال. انا نخلي لكم هنا لتحت. فوالا هنايا اون فوا كتكون راكب باش على ود الشتا تعطيوك هنايا واحد البارابلوي. هاد لو بارابلوي هذا في لا ميزون رولز يساوي $700. طوموبيل مانيفيك تبارك الله. هانتوما الدراري حنا نديماريو نورمالمون بور لي باسيوني ديال لوطوموبيل. لي باسيوني ديال لوطوموبيل غير بالديماراج ديال لا فواتور تعرفوا كل موديل لينا طوموبيل. بون هادي انا نوريكم الديماراج. فوالا لو V12 كي مانيفيك. اسمعوا لي الصويت ديال لو V12. انا بغيت نوريكم في ليشابمون. شوفوا لي هاد لي فو هادو فولاد على اسبي عاطين. لو V12 واعر. اسمعوا من الداخل. هاي من القدام مع هاد لي فو هادو. فريمون ان اسبي اغريسيف واعر بزاف. فريمون طوموبيل ملكيه تبارك الله. فريمون هاد لي فو لا كالوندر هاد سبيتش اوف اكستاسي واعره بزاف.